عندنا قاعدة قوية جدا على ال AUD USD، واحتمالية انهياره كبيرة جدا. احتمالية انهيار ال AUD USD كبيرة جدا. فإذا هل ممكن يروح يعمل لي ريتست مرة تانية؟ يس، مالكش دعوة بأي فرص كي او بي باي تظهر هنا طول ما احنا تحت الرقم ده. اداك كي او بي هنا باي، ابتدى ينزل مرة تانية يديك كي او بي. تعال نسلم على الأرقام اللي تحت مع بعض. ده تحليل كامل بالسيناريو الكامل.